من الصحراء إلى ثلج إلى غابات الأمازون إلى سباحة مع القروش، أي شيء فيه تحدي في توقيع على حياتك، هذا شيء أنا حمسني إني أسويه. هذا أنا عبد الله السعيد. أنا إنسان مغامر، أحب السفر، ما أحب أقعد في مكان واحد، روحي عيت تقعد في مكان واحد، متنقلة. وهذا الشيء يمكن من يوم ما كان أيام المدارس وإحنا صغار وإحنا نتنقل مدرسة لمدرسة، فهذا الشيء كون شخصيتي وكون الروح هذه فيني إني أحب أتنقل مكان لمكان. أنا طلعت جبل كليمنجارو، بعد ما رجعت أبى أقعد في المكتب ماني عارف أقعد، أبي أروح لتجربة جديدة بشيء جديد بسرعة، ما عاد فيني، أبغى شيء أقوى. جت فكرة القطب الشمالي. رحلات زي كذا تحتاج تجهيز مسبق وتحتاج تجهيز مادي كثير للأماكن هذه، لأنه أصلاً في القطب الشمالي تكلم على 200 شخص تقريباً يروح هناك في السنة، ما في بشر عايش هناك، فلهذا السبب الرحلة نفسها مكلفة أنك تروح للقطب الشمالي. تجهيزات القطب الشمالي من هنا المفروض أنه عندي أشياء تتجهز، بس أنا ما عندي. أنا اخترعت حاجة من عندي، كيس ملاكمة حطيته وصرت أسحبه في الحدائق، والناس تجي عندي وتضحك تقول لي إيش فيك، تبي مساعدة يا الحبيب؟ الأطفال يطبون فوق الكيس وأصير أسحبهم مع الكيس، صار زيادة وزن، صرت كل يوم أو أزود وزن، كل يوم أزود وزن عشان أقدر أشيل معي العربة اللي فيها أغراضي. فأنا ضيق الوقت عندي خلاني حتى ما أعرف كيف أتزلج، ما تعلمت كيف أتزلج، تعلمت أتزلج قبل الرحلة ب5 أيام. فالحمد لله إذا حطيت الشيء هنا أنت وقويت قلبك توكلت على الله حتقدر. طلعت إلى النرويج، إلى سفالبارد. سفالبارد اللي هي ناس تفهمها تقول لنا القطب الشمالي، هذه جزء آخر جزيرة شمال وهي تبع النرويج. تدريب هناك في سفالبارد كان كجروب، طلعنا رحلة خلوية خيمنا فيها 3 أيام، تعلم كيف نتزلج بسرعة ونتزلج مع الزلاجة حقتنا. هذه أصعب الأشياء صراحة اللي هي هنا تمشي عليها، لازم تكسر هنا بقوة، الوزن ياخذ منك أفر. احنا دربنا في سفالبارد بعدين طلعنا على القطب الشمالي. في اليوم الأول زلجنا كم ساعة فقط، بعدين جهزنا المخيم ونمنا. طبعا أنت تبدأ تسأل نفسك أول يوم اللي وش أسوي هنا أنا؟ مرة برد، أنا وش قاعد أسوي؟ أنا ولد الصحراء، أنا وش جابني هنا؟ فعلا شيء يخليك تفكر لي أنا وش سويت. لكن التحدي إنه والله أوكي لا اليوم الثاني حيكون أجمل، هنا تقوم مبسوط. فأنا اليوم الثاني فعلا قمت واو شعور غريب، وش النومة هذه؟ إيش اللي قاعد أشوف أنا؟ سبحانك ربي، صح إنه كله ثلج بس كل قطعة ثلج لها لون، لها تركيب، لها شكل ما ينوصف. كل الفترة اللي احنا فيها طول الوقت شمس، فهذا شيء يلعب في نفسيتك، انت تتزلج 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 ما تحس. الشمس مشرقة على القطب الشمالي 6 شهور، نام تقوم الشمس موجودة. الحين طورت أنا، الله دافي. وقت البرد القرطاس تاكله، ما ندري وين نروح. طبعا القاعد هناك صدق ما ندري وين نروح، شوف حوسة صعبة كذا حالتنا. بحكم انك محيط تحصل الموية في اي مكان وانت تمشي، فلازم تروح تبعد عن الموية، تروح تمشي تجاريها تجاريها. طبعا انت ما تدري كم تقدر، ممكن تجاريها ايام، ممكن ساعات، ممكن ساعة، ممكن دقيقتين، فانت ما تدري متى. بس عشان ارجع للنقطة اللي هنا، ما تدري انت متى توصل، وين يجتمع فيها خطوط الطول وخطوط العرض. هذه النقطة اللي بنوصل لها، فقاعدين نتزلج الى النقطة هذه. بقينا 1.1 وصادفنا موية، الله يعين. طبعا في ثاني يوم وصلت في القطب الشمالي جاني شيء اسمه فروست بايت، تجمد في اصبعي، ما عاد صار يوصل الدم الى اطراف الاصبع، في اكثر من اصبع عندي. والشيء هذا صار اسوأ مع مرور الايام، وكان في احتماليه يكون لي اخلاء طبي عشان اللي صار في اصابع يدي. لكن الحمد لله بقدرة قادر وقف، ما صار اسوأ في بعد تقريبا 4 أيام، ما صار اسوأ، وقف.
وبعد 9 أيام من الرحلة في القطب الشمالي تزلج، وكل يوم ما تدري شو يصير لك، وكل يوم وتشوف قريب منك 90 درجة تقعد تدورها، تتحرك. بعابد من حظنا آخر يوم أحلى يوم ولا؟ معنوية عالية. كفو والله. وأبويا النار، ليتس جو نار. فالنقطة ممكن تكون هنا في دقيقة اللي بعدها جنبها. احنا قاعدين ندور نقطة، نمشي ننظر الجي بي اس، وصلنا ولا ما وصلنا، خلاص عرفت اللي يلا ابغى اشوفها. خلاص ما فيني. We did it! We did it! 20 الساعة 8:53. شوفوا شلون خط الطول كم. يا اخي والله ما ينوصف الشعور، اقسم بالله ما ينوصف انك كذا. واو، يعني انا وصلت بعد التعب هذا كله، بعد العناء انا وصلت. كلي فخر انه اكون اول سعودي يتزلج ويوصل الى اعلى نقطة بالكرة الارضية. هذا كلي فخر الحمد لله. ما في شيء صعب، انا ماني قاعد اسوي شيء صعب، انا ماني سوبرمان، رجل بسيط، بس عندي الحمد لله إرادة وحطه في راسي صح، وقوي قلبي واتوكل على الله. هذا الشيء اللي كل احد فينا يقدر يسويه.